وهذه هي التصاره، والله الا هذه هي التصاره، هذه هي النتيجة ديال الحس البراني واننا ندخلوا نشجعوا اي فرقه. هذه هي النتيجة ديالها، هي ان تصرع لك بنادم. صحفي مصري يطالب بتوفير تذاكر مجانية لجمهور اكادير من اجل دعم الفراعنة امام البنين. وسطروا معايا على يطالب، راه كاين فرق ما بين انه يقول كنطالب وما بين انه يقول نتمنى. السيد ولا كيقول لي يطالب، ملي كطالب بالشيء يعني هذاك راه الحق ديالك ولكن كطالب به، ومني كتمنى يعني هذاك ماشي حقك ولكن واحد الحاجة اللي انت كتمنى انها تكون موفره لك. السيد ولا يطالب بتوفير تذاكر مجانية. راه هادشي اللي كنا كنقولوا لكم في الاول، راه كتقوي الخصوم ديالك، راه كتعطي واحد الشحنة للخصوم ديالك اللي قويين انهم يزيدوا يقواو باش يوصلوا لك، باش يخرجوك نتايا. ولكن الحمد لله وشكرا للجهات المسؤولة انها منعات الجمهور انه يدخل يشجع فابور. وشفتوا الاعلام ديالهم كيفاش كان كيشكر الجماهير المغربية، راه كان كيبيع فينا العجل. والله الى عالم هزيلت.